يا ما أخذت الهوى بالحلم والأحضان، يا ما أخذت الهوى بالحلم والأحضان، أغفو على نعمة أطفو على ريحان. الحقيقة لدقائق من على هذا المنبر والدبر في فأراهن أن الوقت سيمر سريعا، وإطلاقا أنكم لن تكونوا أنتم الذين دخلتم هذا المكان بأقدامكم، وسأجزم أن غيوما سودا من طيور لا أعرف أسماءها كنست مدارجها تستعد اللحظة للمغادرة. قد لا تنشد غير روما أو أبعد بالنزول قليلا، وقد تعبر المتوسطة إلى صحارى، موقنة إنه الخريف. رأيتها بأم عيني تصير قصبة ترسم أشكالها في السماء كخط نباتي أسود مثل وجع حاد في الخاصرة، أو قلبا داخله أبيض قد يكون مبعثها الفرح أو فزعا من غربة المكان. لا أدري، ولكنني أجزم أنها تكتب شعرا. أعزائنا الحضور، عمتم مساء، وحتى يحين ربيعنا الحقيقي. أطيب الأوقات مع أمسيتنا الشعرية التي يشارك فيها مجموعة من الشعراء العراقيين المقيمين في الدنمارك. أهلا وسهلا بكم. الأمسية أبدأها أنا بقراءة لمجموعة من القصائد. أبدأ بالحب. اشتهيت هذا الصباح أن أشتري لك وردا بلون المرجان، لكنك من دون طاولة، وستبدو باقتي حين ألقي بها في منتصف البحر تشييعا لغريق. أقصد البحر ونواصل حديثنا ونتفق حين أن يبتلعني تماما وعد منه أن لا يلقيني يوما على شاطئ. شاعر سليمان جوني. كنت قد رأيت صورة مرمية على الأريكة وقلت هذا أنا، ومثل من يقفز من يوم إلى يوم آخر هكذا قفزت من جسد إلى آخر، ومن قبر إلى آخر، ومن نهر إلى آخر. وحتى وقت قريب اعتقدت أنني الشخص الخامس الذي ضاع بين أشكال لا نهائية. اعتقدت أيضا أنني الملاك الذي نزل مع آدم وحواء إلى الشارع من أجل أن يدوس على الأزهار، ثم يقول فمي يؤلمني، ويبقى يردد طوال اليوم فمي يؤلمني، فمي يؤلمني. يا أبي، إنهم يقفون في أول الحياة يقضمون تفاحة بالنيابة عني، ثم يدعون إنني آدم. أنا أقدم لكم الشاعر ألين بيري. ملكة الشرق الجميل. السلام على ملكة الشرق الجميل، يا مريمة الشعر الوقت والشمس وأنا الشاعر جئنا لنزفك وردا وطمأنينا. يا عطري الخافت الكثيف، يا نخبي الذي يعودني السكر العتيق، يا سمر الليل ويا أنس العصر الجديد. سوف أمحي كل
تواريخ الشغب والسهرات السابقة، وستبقين سمراءة عشق الوحيد. دعي يديك على قلبي وامشي حافية، تحللين وتحرمين أسفاري ونوباتي وجنون أشعاري. يسعدني أن نقدم لكم الشعر عبد القادر البصري. غرفتي الشائخة علقت جداولا بكل هزائمي، على جدران غرفتي الشائخة علقت جداولا بكل هزائمي، صورا للفاتحين الشرفاء، صورا للفاتحين الشرفاء من هولاكو إلى بريمر، والسادة اللصوص المحترمين من الحواسم والمزورين. جنوب النافذة رسمت الريح وشيتها بالغبار، وطنين الذباب المارق على حلم قديم، كما ألقيت على بساط النوم أرقي، واقترفت انتظارا عصيا، ومن سلافة يأسي وبكثير من الكسل اقترحت هذا المدام كي أثمل فأنام، لا أرى ركاما ولا وطنا حطام. الشاعر الذي يلي شاعر شاب وجميل اسمه باسم الأنصار. مساء الخير. بدلا عنها بينما راحت اللعنة تدفع أسرارها بوجهي، وراح أكمل أيامي بالرياح. يا لفرحتي بشمس الليل، تذكري يا روحي بأن الشمس قديمة في سمائي، فحينما كنت طفلا حلق الشيطان فوق رأسي فبكيت، وها أنا الآن ألتقي باللعنة من جديد. أنا الذي كان يتأرجح بين الضجيج والخواء، وأنا الذي لم ير كل شيء. الآن الشاعر الجميل رحمن النجار. ما راح أطول عليكم. في هكذا مساء حيث الكلام لا يدخله مجداف، والمدينة لا يجوبها رب أو قصيدة، لا تجوبها حتى ضمائرنا المستترة في المسام تحت غشاوة الأنين. في هكذا مساء دعنا نتحدث عن التحويل بدلا عن هذا الكلام الطائر المجنح، وصولا إلى رومانسية عجوز لا تفقه محتوى المياه المعربدة تحت الجسور. في التحويل على الأقل نشارك طائر السمامة حيرته. يحكى عن هذا الطائر الذي لا ينام أنه هزيل البنية بقدمين أشد هزالا، يحوم بين الأنقاض والخرائط، وفي شدة تعبه وسط تحويله يأمر لحظة ليسقط مثل شاقول تائب ليستيقظ. أنا أعتذر من أصدقائي الشعراء. اليوم صارت كركبة قبل ما ندخل للأمسية وتأخرنا شوية. أعتقد الشعر دائما هو بمشاكل، باسم شفتوا ايش سوى، ورحمن يدور على القصائد مالته. يعني توجد قبل الجمهور، واعتذر للجمهور عن التأخير اللي صار، وشكرا لحضوركم.